بسم الله الرحمن الرحيم. السادة الكرام الحضور، رجال الإعلام، أحييكم على الاهتمام والتواجد والحرص على نقل الصورة الحقيقية لشعبنا الكريم، الشعب المصري العظيم، الشعب المصري صاحب ثورة 25 يناير، الشعب المصري الذي قدم دائما عبر كل تاريخه نماذج التضحية، نماذج التحدي والوقوف ضد كل من حاول أن يعتدي عليه. مصر بحق كانت دائما وما زالت وستبقى مقبرة الغزاة، مقبرة الطغاة. نحن الآن أمام موقف ولحظة فارقة غاية في الأهمية والخطورة بالنسبة للشعب المصري. تعلمون جميعا أن مصر إذا نهضت تنهض معها الأمة العربية، ينهض معها أشقاؤها العرب، يحذو حذوها كل الشعوب العربية. مصر بشعبها، بأبنائها، بتاريخها، حضارتها، مصر بمعتقداتها، مصر المسلمين والمسيحيين، مصر التاريخ، مصر الحاضر. قهرت الشعب المصري، قهر النظام الفاسد نظام مبارك، ولا مجال على الإطلاق للعودة مرة أخرى بأي شكل من الأشكال إلى هذا النظام الفاسد الذي أجرم في حق الشعب، وأجرم في حق الوطن، وأجرم في حق مصر، وأجرم في حق تاريخها. نظام مبارك المجرم، أذنابه، أتباعه، 400 500 أتباع فسدة مجرمين في هذا النظام، حاولوا طول الوقت أن يغيبوا الوعي، أفسدوا الحياة السياسية، ودمروا ونهبوا اقتصاد البلاد. كانوا كما نعلم جميعا أجرموا في حق هذا الوطن وحق هذا الشعب. نالوا بعض جزائهم حين ثار ضدهم المصريون. الثورة مستمرة، اليوم استكمل هذه الثورة، هذا التحدي على أي تزوير بينما هم بالدقوم بتاعتهم واقفين فوق السطوح بيضربوا الناس تحت بالطلقات وبالنفل. هما بيضربوا الناس اللي كانوا بيضربوا الشرطه بيردوا عليهم مثلا. بيضربوا الشرطه؟ الميدان مكدس، ده انت لو رميت طوبه من فوق هتموت واحد تحت. شرطه مين يا فندم؟ هو كان في شرطه ساعتها؟ ما كانش في شرطه ساعتها خالص. او كان في رجل عسكري واقف. ده القياده اللي واقفين خالص مع الدبابات اللي بره ودي بره الدايره. ما كانش في شرطه خالص تتضرب. هل الضرب اللي كان من فوق ده كان في دماغ شباب تحت بتتضرب الضلقه في دماغهم عشان بعد كده يبقى الحكومه هي اللي عملتها؟ وحضرتك رئيس وزراء لمده شهر، هل بكل ما أسمع ومع كل من أحتك به ومن أسمع صوته في مصر، في الشارع، في التليفون، عبر الاتصال
والمشاهدة والاحتكاك، هذا الشعب اليوم الآن يعلن بكل وضوح، وأنا في القلب منه، نعلن استمرار التحدي، استمرار الإصرار، استمرار المضي لإسقاط بقايا الفساد والنظام الفاسد. لا مجال للفاسدين. لن يسمح هذا الشعب في يوم السبت والأحد في 16 و17 بالذهاب بالملايين لكي يقول لا بصوت عال للفساد، للفاسدين، لرأس الفساد، لمن ينتمي إليه، لمن يحاول بأي طريقة كانت أن يزور إرادته. سوف يقول لهم لا، ويقول للثورة، ويقول للثوار، ويقول للشرعية الحقيقية، ويقول لمصلحته ومستقبله، مستقبل أبنائه وأحفاده، مستقبل مصر، مستقبل المنطقة، مستقبل الشعب، مستقبل العرب، مستقبل الثورات في المنطقة والربيع العربي، ليقول لمرشح الثورة، ليقول لممثل الثورة، ليقول للثورة متمثلة في مبادئها وأهدافها وغاياتها وتحديها، ليقول نعم بوضوح بالملايين كما فعل المصريون بالخارج، وبهذه النسبة العالية الواضحة سيكون المصريون بالداخل في مصر بالملايين، بدلا من 22 مليون أو 23 سيكون هناك 30 و40 مليون، ليؤكدوا أنهم يرفضون كل من ينتمي لفساد مبارك، كل من ينتمي لإجرام مبارك، كل من يحاول أن يذهب بعيدا عن الحرية وعن الديمقراطية، أو أن يعود بنا خطوة واحدة إلى الخلف. لذلك أحبابي، عشيرتي، أهلي الذين يستمعون إلينا الآن في مصر وإلى المصريين خارج مصر وإلى كل من يرقب هذه الحالة التي نعيشها ومحاولات التضليل وتزييف الوعي والإجرام، أيا كانت طريقة الإجرام، ناعما أو خشنا، فالإجرام إجرام في حق الشعب. الآن نرى بوضوح كيف يحاول بعض من ينتمون إلى هذا العدد المحدود، كما كان نركب 400 500 مجرمين نال بعضهم أحكام القضاء، وبعضهم استطاعوا من خلال ترتيباتهم ألا يوجدوا أو غيروا الدليل وأثروا على الأدلة بالاتهام بثبوت الجنايات في حقهم. ولكن كما قلت وأؤكد أن هذه مهمة أولى بالنسبة لي، رئيس الجمهورية إن شاء الله بإرادة المصريين الحقيقية، إن الثورة التي قامت في 25 يناير ما زالت مستمرة، إن الثورة التي أسقطت مبارك ومن كان حوله من المجرمين ما زالت قائمة. نشعر أكثر، نشعر بالتحدي أكثر، نشعر بهمة أعلى، نشعر بمسؤولية كبرى. نحن اليوم المصريون نقول للعالم كله أننا قادرون على التحدي، وأننا جاهدين مهما حدث، مهما قيل، مهما كانت الحالة. الأحكام التي صدرت منذ أكثر من أسبوع وكانت صادمة للشعب المصري، وقرار وزير العدل أمس بإعطاء حق التغطية القضائية لعناصر من رجال الأمن، مخابرات العسكرية وغيره
وما حدث اليوم كل ذلك إنما يؤشر ويدل على أن هناك من يحاول، على أن هناك من يسعى، على أن هناك ربما من فكر ويدبر لهذا الشعب، يدبر له سوءا ويريد أن يعبث بإرادة الناس. أحذر تحذيرا شديدا من أن الثورة مستمرة، وأن هؤلاء الذين يحاولون يدبرون يتحركون في الخفاء كالسوس في العظام سوف يخرجهم الجسد منه، وسوف يتخلص منهم، وسوف يحاكمهم لا محال. نحن اليوم الشعب المصري في مفترق طرق، أمامنا مسؤولية عظيمة، أمامنا هدف عظيم، أمامنا مستقبل لأجيالنا القادمة، لأولادنا، لأحفادنا، لمن يحيا منا الآن. فإما أن نعيد حق الشهداء، إما أن نأخذ حقهم من الذين قتلوهم، من الذين أجرموا، من الذين يحاولون الفرار من المحاكمة والجزاء. شهداء مثلهم، هذا أمر لا رجعة فيه. ومن هنا أيضا أقول سأمضي ومعي كل المصريين في صف واحد لاستكمال ثورتنا، لتحقيق أهدافنا، للقضاء على رموز الفساد والإجرام على أعوان مبارك من هذا العدد المحدود الذي يحاول اليوم عبر وسائل متعددة أن يغير الصورة إلى مكان. لن يقبل المصريون أبدا بذلك. ما أراه وأسمعه وأعيشه مع المصريين الآن في كل مكان ومع كل الفئات وعلى كل الوجوه، مهما حاول المضللون من هؤلاء الذين يحاولون تضليل الرأي أو تزييف الوعي أو هز المشهد، هؤلاء لن يفلحوا. الشعب يعرفهم ويعرف خبثهم ويعرف دسائسهم ويعرف قبل ذلك إجرامهم. وهذه الجريمة وهي محاولة السعي إلى التزوير، إرهاصات ذلك، البطاقات التي تصدر، التي تجمع بطاقات الرقم القومي، ودفع البعض لكي يتحرك كالسوس. هذا ما نراه. والمال الذي الآن يدفع، المال المسروق، المال الإجرامي، المال الفاسد الذي جمع من فساد، هؤلاء يترنحون، هؤلاء فاشلون، هؤلاء لا يفكرون في بناء، وإنما دائما يفكرون في الهدم. وأنا معكم جميعا أشهد الله وهذا الشعب كله أن حياتي معكم ستكون ثمنا لأي محاولة فاشلة من هؤلاء للعودة بنا إلى الوراء. ستكون حياتي ثمنا لحرية هذا الشعب معه وبه. ستكون حياتي ثمنا لأي محاولة للتزوير مع هذا الشعب وبه. أعلن أمامكم جميعا أني مستمر وبكل قوة لما لمسته من كل ألوان، من كل أطياف هذا الشعب في كل مكان، من عزيمة وحرص وإصرار ورغبة أكيدة وتحدي عالي جدا أن يستكملوا المسيرة وأن يسيروا إلى النهاية وأن يسقطوا شعبيا كل ما عدا ذلك، حتى ولو كان أحكاما، لأن إرادة الشعب فوق كل القوانين وفوق الدستور وفوق الأحكام. إرادة هذا الشعب غالبة إن شاء الله. نحن نتحرك لنؤكد أننا المصريون، أننا بفضل الله قادرون على أن نحقق أهداف ثورتنا،
على أن ننهي ونقضي على البقية الباقية من أعوان مبارك، القلة التي تحاول أن تفسد الوطن أو أن تعود بنا إلى ما كان. لن يعود هذا الوطن أبدا إن شاء الله، لن يعود هذا الشعب أبدا بحول الله، لن يعود هذا الوطن ولا هذا الشعب بإرادته الحرة وإمكانياته ولهيب ثورته وقوة دفاعه إلى الصندوق، ماضون إليه لكي نقول لا للفشلة، للقتلة، للمجرمين، ونقول نعم بكل وضوح لأبناء ورجال الثورة ولممثل الثورة وللثورة ولأهدافها، مستمرون إلى نهاية الشوط. وإذا حدث أي حدث مما أقول عنه الآن وما أحذر منه، سوف تكون الثورة أشد وأنكى على الطغاة وعلى من يحرسهم أو يحاول أن يغض الطرف عنهم. لقد بلغ هذا الشعب من الوعي والإدراك وقوة العزيمة والإرادة ما سوف يمكنه بالضرورة أن يحقق باقي أهدافه. أمامنا طريق واحد، أمامنا طريق واحد نحن المصريون: الثورة، انتقال السلطة، الانتهاء من المرحلة الانتقالية. هذا يقرر خلال يومي السبت والأحد القادمين. لا طريق آخر ولا مجال على الإطلاق لهؤلاء ولا لأذنابهم ولا لمن يلف لفيفهم. العدد القليل هذا ليس له قيمة ولا وزن على المستوى الشعبي، وليس له وجود بالمستوى القانوني الدستوري، وليس له براءة أمام القضاء بتقديم الأدلة الحقيقية الدامغة على ارتكابه الجرائم في حق الشهداء والمصابين وحق الوطن وفساده في كل النواحي. واضح لنا الأمر، ماضون فيه، مستمرون في ثورتنا، ذاهبون إلى الصناديق لنقول للعالم: ها نحن المصريون لدينا من الوعي والإرادة والعزيمة والإمكانية والحركة ما سوف نؤكد به أن الثورة قائمة مستمرة، وأن السلطة ستنتقل بالضرورة من السلطة العسكرية إلى السلطة المدنية المنتخبة، ونترقب ذلك خلال ساعات. متأكد أنا بحول الله أن المصريون سيضربون المثل الرائع في التضحية من أجل وطنهم وفي تقديم كل ما يلزم لهذا الوطن لكي يحيا حياة كريمة، لكي يعيش في حرية وفي أمان وباستقلال إرادة. ولا مجال مرة أخرى لهؤلاء، لمبارك وال400-500 واحد. سيهزم الجمع ويولون الدبر، وسنذكر ذلك قريبا خلال ساعات إن شاء الله. دعوتي لكل المصريين أن نستمر بانتباهنا، بوعينا، بإرادتنا، وأن نضع أيدينا على أي محاولة تزوير، وأن نعمل جاهدين لمنعها وفضحها والإعلان عنها، ونراقب الصناديق ونبيت عندها ونراقب الفرز ونقف مفتوح الأعين. وعلى القضاة الشرفاء الذين اتصلوا بي اليوم وهم مئات بل آلاف يمثلون الآلاف أنهم حريصون مصرون على أن تكون النتيجة معبرة عن إرادة المصريين، وسوف تكون، وحينئذ يعلم الظالمون ماذا حدث لهم وما قيمة إرادة الشعب الحر. إلى الصناديق نمضي، إلى الانتخابات نستكمل مسيرة الرقابة، وإن حدث شيء من التزوير فإن النتيجة سلفا معروفة: ثورة عارمة على المجرمين، ثورة عارمة على من يحمل إجرام، ثورة عارمة
حتى تتحقق أهداف ثورة 25 يناير كاملة. أحييكم وأشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أعتذر لكم عن الأسئلة، سيجيب باقي الإخوة الكرام من المكتب التنفيذي للحزب ومن الحملة على أسئلتكم، لأني مرتبط بموعد في مدينة الإعلام ولا بد أن أنصرف. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.